راح. عايزي واسلح ايوه ايوه سليم. سلمات نون يعطيكم الصحة. فوالا لاريفير سيدي تنميرت نون تنميرت وذي غدي مقرن شتا نعطيكم الصحة مليح مليح اللي كيبا كويت اخر اش دير تسمي الشرف هذه. يعطيكم الصحة الله يعطيكم الصحة تنميرتي. هاك السوالين اقلاق غرام صحتك جديد تنميرت يعطيكم الصحة. الزول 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 فلاك الزول صباح كيف الحنفية الخير الزول فلاك صباح اخي داك اليوم صباح لاباس برافو اخويا صحتك جديد تنميرت يعطيكم الصحة الله يعطيكم الصحة تنميرت الله يعطيكم الصحة. فوالا اقلاق لاريفيا مثلا 10 ديال الناس حتى نصور جدي عليا احنا ديما ولا 10. مطون الفرح مطون الفرح. فوالا هاكا التواليم الله يبارك تو الموند يفرح نفرح راني يفرح الناس ندير يعطيكم الصحة مو قرناض يعني ها كان عندي مقران الله يبارك. جدي عليا صباح الخير جدي. السلام عليكم. لا سلام الول شوف زوين صباح اليوم كويس كرزما كويس الله يعطيكم الصحة. صباح جدي لاباس لا رغية لا رغية زوين صباح لاباس كرزما كويس بيان الحمد لله الحمد لله يا ربي. هاتي لي كيف كذا كاع يعطيك الصحة. بن يحيى سيري جديد صباح لاباس كرزا كويس صباح الحمد لله الحمد لله يا ربي الحمد لله. تنمية كيك القران يعطيك الصحة يسلمك صباح الله الحمد لله. الله يبارك الدوام يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة راه كراسة بود يعني الحق تنميرتك صحيت ماركو حسب جديد حسب صباح الحمد لله يعطيكم الصحة كل ها يعطيك الصحة تنميرت يعطيكم الصحة لا شو كشي نروح الجرات نروح نروح لا ندير شيخنا دير وبن عبدون رجالات مسكين ها الخير اجدي الخير الخير الخير. شحال قلت نهار نحمل يكون راني فين تحمل مرة والله نحمل يكون وديرك دقيق وديرك والله نحمل يكون احقر برك نحمل اي اي هذا اخير اجدي اسامي صافا لاباس قلبك ترانكيل الله الحمد لله الحمد لله يعطيكم الصحة. نعم تمارة الله يبارك هكا التوليم تمارة تمارة مازال مازال رانا في عرسة كيما راكم تشوفوا في عرس الله يبارك ها يعطيكم الصحة الله يعطيكم الصحة. جات صباح صباح لاباس صباح لاباس لي ديريكت لي ديريكت لي ديريكت لي ديريكت ديريكت لي صباح جديا لاباس الحمد لله. هذا شي جاف اسف لك صحيت جديا تنمير اديني بيان سور وين يتكلم الخير في الاول بركة الخير في الاول يا خويا قال لا خير لا نستعرف يسوق سي تو on vous tire chapeau. On vous tire vraiment, vraiment, super. Je vous tire chapeau de ma part. C'est un exploit Guinness. هذيك شنو Guinness اللي لقيت Guinness والله العظيم غير c'est un Guinness, franchement. هاي chapeau, chapeau, c'est une fierté, on est fiers de vous. Voilà, merci à vous. ايمن. أزول فلاون هذا نديني bon courage. الشغل كي تخدم كذا يعني كاينه زعما كاينه ماشي يعر يعر, mais juste la volonté كان ماشي كيس قارن. Donc المي ساكد الحق مرة غورنا كنا غير نرجع كنا شحال تاكيني س ال courage القران ونهكي وندلع فيس يعني كل نكنيا. Bon courage مع عاشور مع عمار ما اكو toute l'équipe l'Algérie à vélo. كل وإذا. يعطيكم الصحة, bien sûr. Autant كون يخدم l'Algérie, le Tour d'Algérie c'est vélo, 7300 kilos, donc كلنا كنا ساعة ال courage تاعنا كيما الساعة 11 la vidéo, juste partager ديك. يعطيكم الصحة صحيح خالي عمر يعطيكم الصحة. خلي نوتر وقس ال casque كي تدعقل هذا عايز دعت سفر ذا انا كيف ايش اخر اش دير صحة. نورا لاباس كذا اقلان كذا الحاج اقلان سكرتي 2 دولار تصيم pédaler, l'essentiel يعني نرجوك نحكي راح مليح مليح سوار باقي الله راه content طاس طاس قلاية السندقة ومازال نتدر la ville. الحمد لله يمدوا غالمك بخير وعلى خير لا سلامة نون bravo bravo. وندهدو هذا شاون دينا الله يرضى ذي رقز علي لا وخلاص. اخاك تساعد الحاج دينا. الحاج يعطيك الصحة صحة كاش ديما. شنو دينا العسلامة نون تلحقم دروك بخير وعلى خير الفرح يسون مليح مليح ودي يسون كيس قارنا كنا مونتاج يكون دان بفراغ الصبر الحمد لله مد الحكم بخير. العسلامة نون صحيت الحاج. الحمد لله. تنميرتك تبقرات انت سيكي كيما خالد. ايوا تسالف لا سيكي مليح مليح سلام غرام خالد معه شي كيما عثمان الحاج عثمان اسني تنميرتي السبقران تنمير نونا كي تعطيكم الصحة. غادي يلي دايما الله غالب. ايه خديم عطي عين ربي ان شاء الله ان شاء الله. ها غادي زهره ديريكتك ان شاء الله تنميرتي كي الحاج عثمان يعطيك الصحة يا تنمير. نعم. ذاك كان شي غرني ديما مولانا كي تقدم غادي ديريكتور. عشت كيا خير مليح السلامة ça va لاباس كرزة كويس الحمد لله. الله يسلمك يعطيكم الصحة. الحمد لله يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة. زريبة تسرج تبي السلام. هكا زر أتمنى تسالوي تروح. أزل ك directeur تهضر ذا هو اللي غير مقرط. خايمة. تهضر. أني كان أني كان قرن نهضر كان أني كل سنة أني كل سنة. ذاك السي ذاك الحمد لله السقيا ثاني قلا نترجو السقيا غمس نيدلو لنا كنيا مليح مليح نسحم شغورس يقول يعني والسقيا الحمد لله يمي يدي سنة كاكي بخير يا ريتني دوك ربي بخير ان شاء الله هاد اثنيش جهد ربي غاز ندير ربي القوة ان شاء الله ونفكر بك الصحة. الحمد لله كم يدو غالم بخير هكا صاحي توالي تم ديرت هناك الزريضه عماد لاباس الحمد لله والي الحمد لله ميك دير ربي بخير. صاحي توالي لسه درت هنا كويس صاحي voilà. كنا حرزر بولا كل عسلامة ولا كل الحمد لله ميد وغالم بخير الصفر ما يعني كنيلاق تجمد الاسطوار العالية ذا الحاجة يعني ويتسور كيوان اما يكونوا يعني الشعب الجزائري كي حرزر فيفي مزيغ صحيت يعطيك الصحة صحيت تنميرت نونا كويس الخير في الاول الزول في الاول عليا. تومي ها شي شغلك. تيدنا.